عندكش لندا وانا عندي لندا عشان تعرف بس النوايا، عشان انا نيتي كويسه. طب عندنا الساعة بقت 5 واحنا نازلين من الساعة 12:30. بظبط الكاريزما عشان لازم يبقى لي. طب ممكن نفتح الشباك طيب حتى تهوي شوية؟ ده اللي ورا. ده اللي ورا. طب ده اللي ورايا. ورا. طب واحده واحده. ده بتاعي. شايف الشباك؟ ده منظر. تعرف خلاص العربيه بايظه. خلاص. اقفله. طب وايه الشباك اللي انت فتحتها دي كلها؟ ما عشان تهوي العربيه. يلا. طب نفتح شويه عشان الجو حر. انا قصدي افتح الاربعه. يا صبرا. يلا. يلا اهو. بسم الله الرحمن الرحيم اهو. ماشي؟ اهو دبرياج. تمام؟ جامد لجوه. اهو الاول كده كده صح؟ اهو كده كده. والبتاعه دي بتنزل ازاي؟ برفعها لفوق بنزلها لتحت ولا ما؟ بايظه. صبرا. بايظه طيب. هو ايديكي؟ خلاص. طب ما تقول لي ان هي بتترفع لفوق وبتنزل لتحت مش قصه يعني. ماشي. مش الاول كده كده؟ امال هي ما بتمشيش ليه؟ الله اكبر. استنى نخلص الاداء. ايه علاقة الاذان بالسواقة؟ ما عشان طب ما مش راضيه تمشي اهي طيب وفي باب مفتوح. ما تدوريها اصلا يا دينا، دوري العربية. هو أنا بدور دوريها قبل ما شغلي العربية اصلا. طب وانا دايسه دبرياج؟ يا نهار اسود. طب استنى طيب واحده واحده اهو جبتها في النص. دوري العربية شغلي العربية اهو. استنى شوفي ازاي هي اشتغلت في ايه؟ هتمشي العربية من غير ما تشغليها؟ شفت انا ما بحبش اخليك دورت اهو. طب اشرب بيبسي. اشرب بيبسي لحد الاذان ما يخلص. يا ست ايه علاقة الاذان بالسواقة؟ اهدى. النهارده الجمعة واليوم حلو وانت فطران 6 مرات واجازة. فترة ايه؟ طب يلا طب اطلعي يا ماما. انا جبت دورت ماشي اهو دوست دبرياج وبعد كده بعمل كده كده هاتي الاول اهو كده. ماشي تمام. بعد كده بعمل ايه اهو. تمام كده. انت يا نهار اسود. شفت بايظه ازاي؟ بتمشي العربية من غير ما تمسكي الدركسيون اصلا. ما انا هقول لك هي هتسوق لوحدها. انا قلت لك الاول من امبارح من ساعه ما استلمتها العربيه بتعوم. في مشكله. بتعوم ايه؟ هو انت مشيتي بيها اصلا عشان تعوم؟ شوف بتتنرفز عليا ازاي؟ شفت بتتنرفز عليا ازاي؟ حاول تكون بالراحه. انا هدور تاني وهقول لك انا هعمل ايه. عارف بقى المشكله في ايه؟ انا هقول لك. بص طب احنا نجيب دي كده يا اختي العربيه بتمشي لوحدها. بص بقى انا هعمل ايه. احنا نرفع دي. عارف المشكله ان انا ممكن اجيب التاني قبل الاول فده هيدفع معايا. بص كده. بص هو ايه اللي بتقوليه ده؟ ايوه علشان بس انت تخترعي سواقه جديده يا ستي. هاتي الاول واعملي زي ما قلت لك وامشي بالعربيه. انا معاكي بقالي 5 ساعات مش عارفه تطلعي بالعربيه. طب حاضر. على فكره هم مش 5 ساعات ده احنا لسه نازلين بقالنا 3 ساعات بس. احنا نازلين من بعد الصلاه اللي بيقدم دم مغرب. انت لما اتعلمت السواقه اللي بيقدم دم مغرب. حاضر اهو. يلا قول لي 1 2 3. 1 2 3 اهو. انا هعمل ايه بقى دلوقتي؟ بس والله ما بهزر بس انت بتربكني. حاول تحتويني. سيبي برياج وهاتي الاول اللي هو كده اهو ماشي. ما انا بقى اهو نزل لي البتاع العصايه دي بس كده. امشي اهو يا بنتي ما تمسكي الدركسيون هي هتسوق لوحدها. اهو ما انا خايفه. يا لهوي كده. يا لهوي الموتوسيكل بتحرجني. اهو اهي. احنا نخش كده في الشجره اهو. اجيب التاني بقى تاني وانت ماشيه على 5 ولا ماشيه على 10 بتجيبي التاني وانت ماشيه. مش انت هتنام كده ولا ايه؟ انزلي دي انزلي. طب بتعملي ايه؟ بجرب. يلا اهو اخر مره والله اعتبرها اخر مره. طب اقلعي النضاره عشان تشوفي اصلا. ما هو انا شايفه. هو ما بقاش في شمس لابسه النضاره ليه؟ بالنهار. طب سيبها مش في باب مفتوح. يلا ده صوت اصلا يعني انت بتبقى راكب عربيه وبعد كده جاي بتتنك علينا. 1 2
كده كده انت ولا لما كده تيجي كده؟ تسوقي في العجله تقعدي تقولي 1 2 3. استنى عليا. اتفضلي. على فكره والله العظيم بقى لي 4 سنين بسوق، انت ما تعرفش 4 سنين وفين ما تسوقي طيب؟ بسوق اوتوماتيك، انا ما بحبش المانوال. دي حاجه رجاله، انا مالي ومالها. بص اهو. انت العربيه كانت معاكي كانت مانيوال. ما كانت مانوال، ما هو كان في حد اجيب حد بيسوق. يلا كده كده خلاص، اخر مره اخر مره. شفت عرفت انزلها ازاي؟ خلاص انزلي دي. خلاص انا انزلي بقى. انزلي بقى.